يا هلا ويا غلا. يا حبيب قلبي يا حبيب قلبي، ايه تيتا انتبهي بعدين عويناتك هون بدها تكون، ما تروحي تفتشي عليها. أمران لا يدومان في إنسان، شبابه وقوته. أي قوة؟ قوة التقوى، قوة المحبة، أو محبة القوة. وأمران ينفعان كل إنسان، حسن الخلق وسماحة النفس. سماحة، مين اللي عم بيسامح؟ فكرك؟ كرمال جيبتك؟ كلنا في خدمة الجيوب، مش الجنوب، الجيوب. وبعدين بقى نقش الجنوب، كانوا الفرنسوية بدهم يعطوا منطقة الشمال كلها تتوصل على كسب لسوريا، قالوا لا هودي كلهم روم هونيك، أنا بدي الجنوب فيها موارنة، فيها ضيعتين موارنة. بعدنا بنحكي هلا ماروني ماروني، سني سني، شيعي شيعي. وأمران يرفعان من شأن الإنسان، التواضع وقضاء حوائج الناس. يا حبيب قلبي، كل ما تواضع ارتفع. حوائج الناس، هيك كان بيي وأمي وبيك وأمك بالضيعة. مين هي عم بتخلف؟ ايه يلا كلهم يروحوا 40 يوم ما يتركوها. اليوم أنا بطبخ لها ولأهلها، ثاني يوم أنت، ثالث يوم بنجيب لها الأكل من عنا من بيوتنا. إذا في مرة عم بترضع عم بتخلف ما بيدقوا جرس الحزن. مشان هيك بعدين قال لأبونا أبداً ما بقى تدقوا حزن. وإذا في حدا مديون ما بيدفنوه، مين بيقدر يدفع؟ مين بيسامح؟ مين مين مين؟ الدين غضب الله بالوالدين، كانت الضيعة ما حدا بيضيع فيها. عائلة وحدة كلنا، هلا صار في علة العائلة. نعم، وأمران يدفعان البلاء، الصدقة وصلة الأرحام. يلي ما بيبعت الصدقة ما رح تستفيدوا أبداً من هالصدقة. ما بنصرف على حالنا، على أكلنا، على ثيابنا، على شي، إلا إذا كنت جوعانة. بدلة بدلتين بتأديك، صرمية وحدة إلي سنين فيها، خبرتكم جربوا يزحطوني، مشان هيك جبت صرمية تانية بس مش عم بلبسها، ما تكون مشية، يكون كل جلدك جسمك وإجرك فيها. قروا كتاب When the Shoes Fit، وقت إجرك على قد الصرمية، كانوا من زمان ياخذوا لنا قياس إجرنا، كل درجة يعمل صرمية على قياس إجرك. وقت إجرك بتقعد بقياسها تنسى إجرك، تصير أنت المشي. نعم، يا رب سخر لنا أحبابك، ويسر لنا أسبابك، وأجزنا خير ثوابك. يا رب كن لنا حبيبا، يا رب كن لنا قريبا، يا حبيب قلبي ولدعائنا مجيبا. يا رب ارضى عنا رضا لا نحزن بعده أبدا. يا حبيب قلبي، بالرضا والتسليم نهاية العلم والتعليم. الله راضي عني، بس أنا راضي عن نفسي؟ هيدا السؤال. شو عملت اليوم مريم لمريم؟ بس بلش كذب. انتبه، بس بلش جامل. يا محلى الكذب عند المجاملة. بلش استغيب. حطوا مدرسة العرفان زردشت. مشان هيك live simply so that everybody can simply live. عيش ببساطة، على البساطة، على البساطة. ساعتها عندك شي قليل، ما في حرامي بيسرقوا، منك عايز حدا، ما تشتهي، ما تستحلي. كنت أعمل 3 أيام، بكرة بخبركم شو بنعمل بهال3 أيام.